FM. الكلمة ليك. احنا كهيئة مديره صحيح احنا باش نكملوا عام السنه، بما انه عام السنة صحيح وعدنا احباء السهم باش نوفيو بالوعود نتاعنا. واليوم الاستقالة بتاع السيد رئيس الجمعية موجودة اليوم قدام بيرو السيد الوالي، والى حد الساعة ما حتى واحد ولا تحرك له ساكن، لا السيد الوالي ولا السيد المعتمد ولا مسؤول عيط وقال يا ودي شنو احوالكم شبيكم. ما يصيرش، واصلوا احتجوا بطريقة سلمية وش حتى ان شاء الله تلقاو. الاحتجاج السلمي باش نبداو به احنا بالاحتجاج السلمي، ان شاء الله يبدا يسمعونا. اذا كان زاد ما سمعوناش راهو باش نبدلوا بالحق. راهو البلاد هذيا تعد 8000 ساكن تتنفس كرة يد. هاو السيد المدرب يعرف معناها الجماهير اللي تحضر في القاعة الرياضية بالميدة معناها ما يقارب حكاية 1500 متفرج، راه ماهوش بالساهل تلقاهم، فهمتني؟ يعني الحل لقيتوه انكم باش تبداو كخطوه اولى تحتجوا فماش ما تلقاو باذن الله الحل للجمعية هذه. ان شاء الله يسمعونا، فهمتني؟ ان شاء الله. Cap FM. الكلمة ليك.